ادخل جوه الجامعه. رايح فين؟ احنا هنمشي الجو بعد كده نخش الجامعه. يا عم هو الجامعه دي بتاع مين؟ لا يا عم هو جنب يا عم يا عم ادخل شارب خمره وسجاير وريحته. يا عم هو بيدخل الجامعه ده انت مالك انت؟ ادخل تعالى بس ادخل يعني اخش وشارب خمره كده. مالك انت يا عم؟ انت بتشتري بشرب ولا بتشتري بعمل؟ وانت يا عم هتجيب الفلوس يا عم. الله يغفر جميعا. يا عم ولا بيتكم ولا شاشه. انت مالك انت؟ ولا الشيخ هيقول على المفازون يا عم ولا اي لا انا اعمل عالي صوت يا عم والجامع على راسك. مالك انت؟ ولو شارب الخمر. اقعد هنا يا شيخ قاعد استنى الروح. تعالى بس. كف باب ايدك 3 مرات. لا ايدك كده في الموضوع. 3 مرات. بعد كده ممكن 3 مرات. مضمضه. الشيخ دخل الجامع شرب خمره وريحته سجاير كان يضرب بالسجاره. ليه يقف يبعد عن جهره؟ لا صح لا صح ما تمشيش معاك يعني. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ولا الضالين آمين. إنه كان توابا. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. كابتن قلت لي خليه يصلي او ينام في الصلاه. لا غير فتره يا عم اكيد يعيش. لا اكيد مالوش. قوم يا عم من نومك بنوم. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. كده الله سبحانه وتعالى يعني الإنسان هتأتيه المنية في أي مكان وكان هيموت بره، ولكن الله سبحانه وتعالى عندما أراد له بالخير